المرة هذه جينا باش نجربو لكم المنتوج الجديد اللي طرحته شركة بوكا. احنا متعودين على السدر ومتعودين على الليمون، المرة هذه زاد جبنا هذه تاع ال menthe ونجربو تراه المنتوج تاع ال menthe ونشوفو. هذه صناعة تونسية، قالك الكانيطة برك تجي من يمبورتيوها من الأردن. هيا نجربو نشوفو. هذه دير 10,000 صوارتنا، دينار و500 ولا شي. بسم الله. أول حاجة ما حليناها دارت كشكيش هذاك، يعني فيها نسبة كبيرة من الغاز. هذا هو اللي تعجبني هنا في الغازوز تاع تونس. بالنسبة للمذاق تاعها تحس أنه فيها ذوق نعناع قوي قوي ما شاء الله، يعني النكهة تاعو والقوة تاعو مليحة، يعني ذوق النعناع موجود، مش كيما المشروبات الأخرين أنك تشرب شغل فيه نكهة ضعيفة جدا. يعني هذا بالنسبة لي أعجبني ونعطيه التقييم تاعو 10 من 10.